نيجي نحكي عن الكف. الكف بداية يلا كالعادة بنيجي بنحكي أو شي قبل نحكي شو هم الديفرنشالز. الديفرنشالز هي هم هون. تمام، الديفرنشالز هي هم هون. قد يكون مثلا بالنسبة للثروت والنوز وال والفارنكس. تمام، ايش بنيجي بنحكي؟ هل في مثلا بوست نيزل دريب، يعني التشخيصات. تمام، او الديفرنشالز اللي هم ايش؟ مثلا بوست نيزل دريب، رينايتس، فارنجايتس، لارنجيال كانسر، ثروت كانسر. لو نيجي على التراكيو برونكاي فبنحكي مثلا upper respiratory. طبعا وفورين بادي فين كلهن. تمام، فبالتالي برضو على التراكيو والبرونكاس ايش بنحكي؟ عن فورين بادي، عن upper respiratory tract infection، عن obstructive airway disease زي مثلا أزمة COPD، عن bronchiectasis. تمام، عن malignancy. طبعا نيجي على مثلا اللنجز، lung parenchyma. تمام، فبنيجي برضو نفس الإشي lower respiratory tract infection زي النيمونيا. بنيجي بنسأل عن مثلا مثلا interstitial lung disease، malignancy، foreign body، pulmonary fibrosis، cystic fibrosis، vasculitis. cystic fibrosis، vasculitis، pulmonary edema. تمام، فصفى احنا لو نشوفها كيف مثلا اذا مثلا infection نيمونيا، مثلا lower respiratory tract infection زي مثلا نيمونيا او bronchiolitis مثلا. تمام، مثلا malignancy. تمام، مثلا تي بي. تمام، او infection بما انه حكينا في infection في تي بي ممكن نسأل عن malignancy. ممكن نسأل عن اما interstitial fibrosis، ممكن نسأل عن حكينا vasculitis. ممكن نسأل عن pulmonary effusion، edema. تمام، بالنسبة للأذرز الأدوية الجيرد والليفت ventricular failure. left sided ventricular failure لأنه برضو بيعمل pulmonary edema. فبنيجي على الكاف شو بنصير نسأل؟ اللي هي مثلا انه شو اسمه. اول اشي انا فلان فلانية بدي اخذ منك هيستوري، تسمح لي؟ سمحت لي. اسمك ثلاثي، عمرك متزوج ولا لا، وين ساكن، ايش بتشتغل، وشو كيف يجي الطوارئ والعيادات ومتى. تمام، بعدين شو الاشي اللي جابك؟ كف من متى بلش معك؟ له كذا. طيب كيف بلش معك؟ فجأة ولا بتدريج؟ طب الكاركتر هل معاه بلغم ولا لا، دراي ولا برودكتيف يعني؟ طيب اذا برودكتيف مباشرة نيجي نسأل لهم هدول. تمام، اذا برودكتيف مباشرة نيجي نسأل هل في أول إشي الكلر لهذا السبيوتم، الأماونت لهذا السبيوتم، والسميل هل في offensive smell. طيب وضروري نسأل إذا لونه أحمر أو في دم. تمام، هذا الدم هل هو فريش ولا ستريكس ولا كلوت. تمام، طيب بعدين إيش بنيجي بنسأل؟ خلصنا الكاركتر. الاي اللي هي الاسوشيتد سيمبتومز سكيب. تمام، بعدين نرجع لها. نيجي نسأل عن التايمينج، هل هو continuous ولا intermittent. طب اذا intermittent كم الابيسود اوف كاف. طيب هل في diurnal variation، الصبح أسوأ من الليل ولا من الليل أسوأ من الصبح. هل في مثلا season variation، مثلا مثلا يسوء في الصيف، يسوء في الربيع، يسوء في شو اسمه هذا في الشتاء. تمام، او هل في environment variation، انه مثلا جوا البيت افضل من برا البيت، او برا البيت افضل من جوا البيت. تمام، يعني indoors افضل من برا outdoors، او مثلا outdoors افضل من indoors. طيب um, exacerbating and relieving factor، هل في مثلا exacerbated by مثلا exertion، by position، by pollens او by chemicals او by perfume smell، او مثلا by season، اذا بالوينتر او بالسمر. مثلا بالسمر بيكون allergic، بالوينتر بيكون COPD عادة. طيب بعدها نيجي نسأل associated symptom نخليهم لآخر إشي. بعدين نيجي نسأل post medical. ثانية، البوست ميديكال هذا. تمام، نيجي نسأل هل في previous episode of cough. طيب هل في chronic illnesses، admissions، يعني hospital admissions، surgery وsurgery، blood transfusion وتروما. تروما هي بحطها بالكل. تمام، بعدين ايش نيجي بنحكي عن الفاميلي الدراج هيستوري. تمام، هل في مثلا اللي هم ال ACEs مثلا، البيتا بلوكرز عشان بلكي هو مشخص في أزمة وما ما حكى لنا. تمام، الأنسيدز، الإميودارون. تمام،
طبعًا الdose الindication والdose والduration والfrequency والcompliance والside effect والallergy لإلهم. بعدين نيجي نسأل عن family history، هل في family history of asthma of eczema of cancer of TB of interstitial lung disease like pulmonary fibrosis. تمام. وآخر إشي بنيجي بنسأل عن اللي هو إيش الsocial history smoking alcohol. طبعًا smoking ضروري كم سنة إله. تمام. smoking alcohol و travel abroad لendemic area مثلًا فيها TB. آمم contact with ill person عنده RS disease. تمام. وأيضًا إيش sexual patterns abnormalities وبس. بعدين نيجي على الassociated symptom حسب الdifferential. بس قبل ما نسأل حسب الdifferential أول شي بنحط تبعات الRS symptom كلهم. تمام. اللي هم chest pain اللي هي sharp pleuritic chest pain increased with respiration shortness of breath. تمام. حكينا الكف هو أصلًا الأساسي. تمام. بنيجي بنسأل إذا في added sounds like wheezes أو crackles. بنسأل إذا في مثلًا كمان إيش cyanosis والB symptoms الثابتات هذول بكل إشي like مثلًا anorexia وفيفر وweight loss وnight sweats. ونضيف عليهم اللي هم hemoptysis. تمام. والcompressive symptoms like مثلًا hoarseness of the voice مثلًا puffiness أو edematous face هورنر syndrome زي مثل apical lung cancer. تمام. بتعمل هورنر syndrome اللي هي توسيس مايوسيس anhidrosis بصير تعرق كثير. تمام. وبنيجي هسه كل differential بديفرنشياله. تمام. يعني مثلًا نيجي على مثلًا الrhinitis والpost nasal drip نيجي نحكي هل في sneezing هل في nasal congestion هل في nasal discharging. تمام. مثلًا على الcancers أكيد عرفنا كيف. الpharyngitis مثلًا هل في throat pain على مثلًا الupper respiratory tract infection هل في fever بشكل عام هل في fever هل في اللي هم الCOPD والأزمة. تمام. إيش في عندهم هذول chest tightness wheeze chronic cough وchronic wheeze وإيش كمان اللي هي shortness of breath طبعًا. تمام. طبعًا foreign body مثلًا اتعامل مع أي foreign body آآ على الcystic fibrosis مثلًا هل في diarrhea هل في constipation هل في malabsorption وشو اسمه هذا وweight loss هل في مثلًا اللي هي صار في عندهم يعني as a complication صار عندهم diabetes. فضلوا نسأل عن البوليوريا والبوليديبسيا والبوليفاجيا إذا صرنا نشك بإنه cystic fibrosis. تمام. آمم طبعًا عن النيمونيا ضروري إيش نسأل fever tachycardia هل في صار يحس بتسارع. تمام. وهل في مثلًا crackles آمم cough dyspnea pleuritic chest pain. وعلى الجير بنسأل هل في heart pain هل في regurgitation. وعلى left sided heart failure نسأل هل في مثلًا easy fatigability آآ swellings طبعًا وين pulmonary swelling فبنيجي نسأل أكيد عن الكف أو إذا في مثلًا حاس بshortness of breath. تمام. وهكذا بس.